تريد تدخل الجنة بدون لا تصوم ولا تصلي؟ يدخل الجنة كل من انتخب الموسوي. نعم، شلون؟ شلون بالله؟ احتوى بالكلية مالته، نعم، احتوى كل الشخصيات المرموقة، كل الشخصيات التي لها شأن عند رب العالمين، وممكن هذه الشخصيات إذا رفعت يدها ودعت الله سبحانه وتعالى يستجيب لهم. والله يا شيخ، هاي سوايتك ابو هريرة ما مسوي. انت كرجل دين ولابس زي ديني، غير المفروض تكون قدوة. اللي قلته بالبداية كأنما حديث، بس عوزك تقول قال امير المؤمنين، يعني انت قسيم الجنة والنار، جاي تدخل الجنة بكيفك؟ لو هذا اسلوب حتى تجيب مشاهدات وتسوي جدل. مو بس هذا المقطع، اخذت لي فرة على مقاطعك. استمر. شاب عمره 20 سنة أو أصغر يستحي يسوي هاي التصرفات لو ينطوه ملايين، مو على مود كمشاهدة. وأنت كرجل دين ولابس عمامة، المفروض تحترم هذا الزي، مو تستغله وتسوي بيه إعلان. تقدر تنزعه وتسوي إعلان بطريقة محترمة وتقول هذا الرجال أشوفه زين ونستفاد منه. وكذلك هاي رسالة لكل الناس، إنه مو كل شخص لبس زي مال دين معين صار يمثلهم بكل تحركاته وتصرفاته.